سي عبد نون برينون داتي لو دو نيسونس. نون بالمصباح أكلي 26 فبراير 1951 السوبر. كيما يقولوا لك عبد؟ عبد هذاك اسم داروه كانت رباتني وحده رباتني ما خضراء الله يرحمها. رحمها هي سمتني عبد. سميتك عبد. صار لو برينون تاعك سي أكلي. سي أكلي البرينون أكلي. ولعبت في اليو اس ام تي ولا ما لعبتش؟ اليو اس ام تي طريز هذا؟ لو بروميي با كو جي في سي بيان اليو اس ام تي. اليو اس ام تي طريز هذا. اون سينيور ولا اون؟ كنا بديت اون طونك كادي من بعد جيت سور كلاسي اون طونك سينيور في بلاصه العرج الله يرحمه. العرج ربايك. ربايك. سما انت كنت لو رومبلاسون تاع القيصريه. ديريكتومون كلاس جي سور كلاسي العرج الله يرحمه. لعبت مع الفوتور ولا ما لعبتش؟ لعبت مع الفوتور ولكن هو تيجور رومبلاسون رايا. ايوا صح. الله يرحمه. سي عبد في ذوك السنوات شكون اللي كانوا يلعبوا معك من 64 سيتي 64 65 سيتي البروميير ماتش تاعي كونتر البروميير ماتش تاعي اللي لعبته كونتر سيك. كونتر سيك. واه كونتر سيك. واه. هنا في السوبر ولا في سيك؟ لا لعبنا في اون جوي ماسكارا. ماسكارا كوب دالجيري ولا لا كوب دالجيري البروميير ماتش تاع ماسكارا. صح. شكون اللي وربحناهم بار لي بينالتي. صح. شكون اللي كانوا يلعبوا معاك؟ من الكارديان وروح طلع اريا دروا كان معايا الله يرحمه ملياني مجيد. اريا سونترال وكان باللصق على الخضر كان معايا ثاني كان معايا الاخر مانو قدور وكان معايا ثاني الزبير تاع الدموني وي. وكان في لاطاك كان ذاك الوقت كان الاخر قويدر كان قويدر وكان لومباش وكان عيط رشاد هذاك الوقت ما لعبش عيط رشاد وكان افون سونتر وكان سعد بن جاجي. لا سعد صح بن صالح صح. هذا كان ميليو تيران صح. مانيش كان يسموه بولي لا لوحده ساعد. هذا كان ان تري بون ميليو تيران كان هو ميليو تيران مع الزبير يفوزي ان تري بون ميليو تيران. ايوا نتربى البير بيناتهم. شحال لعبت من عام؟ هذه في اليو اس ام اس سوقر في اليو اس ام تي حتى دخلت ليربياس. صح. من بعد لعبت مع اليو اس ام اس. لا ابري دخلت مع الام سي اس. لا اليو اس ام اس سي اليو اس ام تي يبدلوا لها لو تي اليو اس ام اس سوقر كانت خاطر اليو اس ام تي ترجل من بعد رجعت اليو اس ام اس سوقر. ايوا شحال لعبت مع اليو اس ام تي؟ شحال من عام؟ اليو اس ام تي كان 65 حتى تتبدل حتى تبدل كان اون طون كونتر نشفع عليه كان ذاك الوقت كان ريبور الله يرحمه وكان معايا ذاك الوقت كان اونترينور مع لو جوار كان معايا كان رقاد الحاج عبد القادر كان رقاد الحاج عبد القادر وكان معايا ثاني وكان رداح عبد القادر الله يرحمه وكان خلفاوي كان سونتر وكان لحق ثاني صافي نور الدين. هذو اللي لحقوا من بعد. لعبت مع الاخر بوخاني لا بوخاتم حميده وكان نضرب افون سونتر اما بون نضرب ميليو تير عندنا واحد الكوفرون شابين هو اللي سلكنا كونتر كرمان ودريو لا ديري المينوت ماركا سو كوفرون. صح. شكون اللي كانوا معكم ديريجون في ذاك الوقت؟ من البريزيدون واحد كان ذاك الوقت كان الشيخ احمد بريزيدون كان ذاك الوقت كان الشيخ احمد وكان ثاني قبل الشيخ احمد كان بن عليوه الله يرحمه. بن عليوه بالقاسم كانوا بريزيدون اونترينور بن عليوه. انت مع من بديت اونترينور؟ بديت مع النهار الاول كان مع بن عليوه صح بالقاسم كان يدينا حتى جهه الفيجه الحرمله كان يديرنا فوتينغ كان سيدي بني بغل. الاخر كراك هذاك اللي لحقت عليه من بعد لحقت عليه كراك لحقت عليه لعبت معاه كونتر لايسو باسكو لو سور ريسكابي من لا جينيراسيون هذيك ولعب كبير سيتي كراك سي لو سور 42 43 سون كمل سيتي لو سور لحقت عليه لعبنا كونتر لايسو ربحناهم 1-0 في شلف ايوا صح. ومن بعد لحقت على
السلام. لحقت على دور جونيور رب العالمين، وكنت فكرتني اللي كانوا معايا، كان خلف ورا سونترال، وكان بهتاني وخنوس عبد القادر. لعبت مع خنوس مع عبد القادر. وثاني من بعد كي تلاحقوا لحق العناب هذوك العناب تاع العنابي اللي كانوا يسموه العنابي ثاني هذاك فريمون تري في هذاك الوقت وين طلعت قدام نطلع سينيور، كنت انترناسيونال سكولار كنت انا طلعت انا وصافي نور الدين، انا وياه اللي بقينا طلعنا انا وياه ان طونك سكولار. ايوا لعبنا لجو ميديتيرانيا سكولار، لعبنا الجو ميديتيرانيا تاع سكولار لعبت انا وياه. هو نوزونطر ذاك الوقت كان هذاك الوقت زرار صح زرار تاع سيربي صح، كان زرار سيربي، وكان نوترونتر تاع من ميديا كان بغدادي صح اللي كان نوترونتر تاعنا. وكان اللي كسر اللي كان عاونا بزاف ولا عاونا عمارة سعيد فريمون بوكو ايدي. وكان معايا لعبت مع عمار تاع بالعباس لعبت مع واحد عمار تاع بالعباس. علاش لعبتهم في ليكيب ناسيونال صح خاطر درنا رونكونت اونتر تاع ليكيب تاع الويست كونتر ليكيب تاع السونتر حقنا اون فينال. كان هذاك الوقت ثاني نزال لي دو برايتشوكو، وكانت مصباح، كان هذاك الوقت بزاف لي جوار هذاك اللي كنا لعبت معاهم هما كاين. وكان واحد من غيزان كان طريب بون سونتر، كان مع الارسيال مع الرابيد ماشي بنلعبوا. ايوا نلعب، كان طريب بون سونتر ثاني انا هذا كان معايا ثاني. وكان ثاني ثاني رحت نقول لك انا السل اللي بقيت في ليكيب ناسيونال ستيل السل من بعد ما لعبتوش لي ماتش اللي طونجي. لا لعبنا قلت رحنا لتونس وكان معايا ثاني اون طونك كارديان تاع لايسو، كان معايا شلف ولا تاع لايسو تاع الشلف تاع لايسو. هذاك كنت كونكورونس انا وياه تاع لايسو، هذا كان تري بون كارديان. نقول لها رحم نتفكر فريمون تري كون كارديان لعب مع لايسو صح. سي عبد اعطيني احسن ذكرى عشتها كي كنت تلعب فوتبول. انا اللي عشتها مليح ستي ليكيب اللي كنت انا وبهتاني وخلفاوي، وكنت انا سي عبد القادر خنوس، كان معايا ثاني كان اي سعيد الحياه. والسل اللي كان نلعب معايا وكان فريمون نضرب بون اريال غوش كان نور الدين معايا. نور الدين صافي وي وحميده الله يرحمه. حميده صافي الله يرحمه. حميده الله يرحمه بتي ماسون سيمون. وكان مع بويدري لومباش لا قويدر هوالي. وكان لعبت مع ايصاد محمد. ايوا لعبت مع هذاك ولعبت مع خالد المدرسي تاع المدرسه، خالد ليكس بروفيسيونيل اللي كانوا في فرنسا لعب معنا من المدرسه. هو من المدرسه اصلا من المدرسه. ايوا سان تريبون ميليو تيران هذه جاو فرنسا الى ريانتيغ ليكيب تاعنا. صح لو ماتش اللي درتو فيه بون ريزولتا ولا ان تري موفي ريزولتا وراه مأثر فيك. انا اللي عجبتني بزاف سي ليكيب كانت لاسونسيون طالعه، ليكيب كانت طالعه بور كي ليكيب كنا 14 ماتش اوكان بيت اونكيسي 14 بيت 14 ماتش aucun but encaissé. C'était le record. C'était vraiment le record. كانت ليكيب تاخذ غارديان دو بيت. انا كنت غارديان تيتولار. كان معايا لا ديبونس، كانت معايا لا ديبونس، كان معايا الله يرحمه ملياني قاد خروبي مانو وصافي نور الدين. هذيك شتي ليكيب فريمون. مارتي جيلاني ما لعبش معاه. ما لعب معايا مارتي جيلاني كان لعب معايا، ولكن اكثرت هذه سيتي لا فريمون لا ديبونس لا بلو كي ا ريوسي لا فريمون. لو ماتش تاع مشريه ما لعبتهاش. لعبته ماتش باراج الماتش دو بارج لعبته. ثم كاين او بوت لا 15 جورني كنت جون كونسي لو بروميي بوت
وداروا بي دار بي الله يرحمه ملياني، ودار بي قاده داروا بي على 91 minute ماركاونا البوت ديغاليزاسيون. سيتي لو سول بوت les enquistés après, au bout de 15e journée. 15 jours. On était classé premier avec 4 points d'avance sur les 5 points d'avance. صح صح سي عبد. تعرف شكون وصلنا معنا؟ كان معنا سكوندر. سكوندر الله يرحمه. سكوندر كان معنا اونترينور. ايوا صح. باش نخدموا لو جوار دروك تاع درك راه يسمع فيك. ولو ديريجون تاع درك راه يسمع فيك. اعطيهم دو زورونتاسيون بور ديفلوبي لو فوتبول في السوق. اسكو السوق لو فوتبول تاعها يطلع كيفاش يطلع؟ لو فوتبول سوق بور روسي يرجع لبلاصته. بور redevenir à sa place d'origine. Tout là. Mais avec la formation de jeunes brésiliens. Pour former l'équipe, ça partait des jeunes avec du cru. Tout là. Former les jeunes à partir de minimes. Donc le joueur شنو راه يخصه بارابور لونسيان جوار شنو الفرق؟ فرق كبير يعني ديفيرونس. حنا كنا بكري نجوي بور لي كولور، ناكلوا اللوبيا، ناكلوا المحمصه، ناكلوا كلشي، مي اون مونكي دو ريان، اون جوي بور لي كولور. كانت لا جوا تجوي. يا بيان جوا تجوي، يا بيان اون فراترنيتي ما بين الخاوه، يا بيان اون فراترنيتي اونتر لي جوار. اون جوي بور كيك شوز، بور ان بوت لا ريوسيت دو فوتبول. كي كنت تلعب سي عبد ديت اون بريم، عطاوك اون بريم دو ماتش؟ جي ريوسي مره عطاني في بريه سي احمد. سي احمد شكون سي احمد؟ الشيخ احمد الله يذكر على خير. عطاني اون بريم. شحال هذيك لا بريم؟ شحال عطاك؟ هذيك يا بي واحد 100 دينار. 100 دينار سامبوليك. ماشي غير انا كاع ليكيب 100 دينار. هذيك فريمون انا صافي فريمون ام بيان كاع حنا هذيك عطاها لنا. وكان داني اون طونك يافي ان اوتر بريزيدون كي في داني لا بريزيدونس شرف قدور الله يرحمه. شرف قدور il a assumé la présidence du Trésor. Il a assumé C'est maintenant les différents présidents du football. انا كان معايا بن عليوه الشيخ احمد شرف قدور سي بالقاسم. سي بالقاسم لحقت على سي بالقاسم سان كانتر منصور لحقت عليه. ابري جاريت الفوتبول ابري كي جاني لعبنا جو مرابيل 84 لعبنا ان تورنوا كان هنايا في طريزال في السوق. انا جوا ان تورنوا كان فيه لوسمان لمسي يسمونو ديال تاع سعيده وكان جسم تيتيارين. لعبنا ان تورنوا هنا اوطون في المرحوم تاع كريمو الله يرحمه. ما كاين الا رابلي موا عيط لي قال لي روح ولعبنا كونتر لا جي سي ام تي. وجو مرابيل كيما اليوم في لي بوا كنا رابحينهم 1-0 في لي بوا إنهم با بي ماركي لو بوت. ضرب البالون في لالي ضربني ضرب البالون ضربت في وجهه قلتها هكا. بانيس خو الصغير بانيس محمد كان هو وكان عمار كان يترين جي سنت ذاك الوقت. جو مرابيل وقعت هكا والشعب كيف طلع كذا ذاك الوقت هذاك كيما ماركاوش فرحه كبيره. ايوا صح. لو ديريجون تاع درك لو ديريجون شي يدير باز il faut qu'il y ait de bons dirigeants. Il faut qu'il y ait de très bons dirigeants qui ne cherchent pas الشعب يقلب المنفعه تاع البلاد. فوالا سكو يشارج s'il y a quelque chose هاي on les aide مي بالمنفعه تاع انك تعطي الوجه الحقيقي تاع الطريزال تاع السوق. faut donner le vrai visage de Trésor. واش تاهم لي كريتير تاع ان بون ديريجون؟ ان بون ديريجون il faut qu'il connaisse le football. يلاقي يعرف الفوتبول. انتو لا يلاقي يعرف qu'est-ce que le football. انتو لا اون كونسيديراسيون يلاقي يتبع لا فورماسيون دي جون. S'il y a ajouté un élément, 2 éléments, 3 éléments, il faut les ajouter. Mais la formation, elle est de base. C'est une rigueur. Qui te forme des jeunes. Déjà, les jeunes, ils se trouvent à les jeunes. La majorité, le meilleur joueur. المكرم تلقاه برا. ولا كان
الاخر ثاني ولد الاخر اللي كان انا كان تري بون ميليو اللي كان راح الحراج، اللي راح الحراج انا تري بون جوار ولا لا. دونك لا فورماسيون سي اون باز بور بارتي لا باز تاع اش لا باز سي لا باز تاع لا جوناس بور كونترو مسؤول دي زونترينور حتى دي زونترينور لي فورماتور اللي هاي reprendre même quitte à repartir à zéro. Repartir à zéro pour les jeunes. ومن بعد ça se distille وحدها tout doucement. Ça on va former des jeunes, on va former les jeunes. هذوك les jeunes هذوك هذيك هي شغل لك هذيك le fruit de la réussite de travail. حتى l'entraîneur lorsqu'il sent qu'il est ce qu'il a fait واش يقول لك وي جي بون كيما نقول لك نرجع ان بون اريير بردا مصفى سي غراس ا لوي كو ليكيب نا فورمي ليكيب بروميير سي سون ترافاي سي سون ترافاي مشارك فيه وي مشارك فيه لا بارتيسيبي هذيك ليكيب تاعتنا ليكيب تاعتنا انا وايت رشاد وصافي نور الدين صافي خالد سما مصفى هو اللي طلع سي غراس ا لوي كو ليكيب ا ايمرجي خرجت من لولو لا كون كاع لي جون هذوك اللي جاو شوفهم لحقنا على الخضر بالرزقه وكان ثاني ولحقنا مع لي جونيور ثاني لحقنا الجونيور مع مسبي باطنه لعبنا معاهم وكان حنا كنا سولا ولاد تاع مصطفى بردع كان ثاني معنا لا كوب دالجيري هذه اللي لعبتوها فيها لا كوب دالجيري لعبنا اون دومي فينال لي فرازندر لعبنا كونت لي فرازندر في باتنا بدات وخسرنا 2-1 ولا فما كان مولود بوفارس كان ايوا كاين وحسن والمختار لا حسن جمرة بال كيما اليوم حسن اللي راه بوفارس لا راه امباسادور انا كنا نعيطوا له غارينشا مي فريمون ليكيب وحده حقنا الفرما حقنا لا كوب دالجيري كل جونيور سولا ولا تاع برد على مصر كان بانو حدا في الوقت بانو خالد نعم اكسترا حاجه فونتاستيك بارك الله فيك